اذا السلام عليكم ورحمة الله متتبعين جريدة مواطن نيوز. اليوم كيف كتعرفوا كنتواجدوا في المنطقة ديال الهراويين فين كاين سوق السمك للجملة. جينا عند بعض التجار ديال الحوت باش يعطيونا المستجدات على الاسعار اللي طالعه على الحوت، وبالنسبة نسولوهم على ذاك الشخص اللي كاين في مدينة مراكش اللي يدلي بالاقوال بان راه السرديل كيبيعوا ب5 دراهم. وجينا حتى حنا لسوق الجملة باش نعرفوا واش هذا الخبر واش صحيح ولا يعطيونا شنو كاين. السلام اخي، بالنسبة جينا اليوم ان شاء الله نسولكم على الاسعار ديال الحوت وعلى البيع ديالو. كيف كتشوف كاين داك الشخص اللي كاين في مدينة مراكش، وكيف كتشوف مراكش ما فيهاش البحر وكيبيع الحوت بشي اثمنه خيالية، شنو عندك ما تقول عليه؟ واحد النقطة بعدا قلتي مراكش ما فيهاش البحر. دابا ولا المواصلات واخا ما يكونش البحر، البحر كيجي من جهة، الحوت كيجي من جهة جميع الاتجاهات، فهمتيني؟ هي بالنسبة للاسعار اللي كيقول داك السيد كيبيع لك السرديل ب 1000 فرانك، يبيعوا لك ب 1000 فرانك، متفق معاك. السرديل هو ب 1000 فرانك، واش هو عنده السرديل بوحدو؟ هضر معايا انت. لا، بالنسبة عنده انواع ديال السمك. oui. نعم، حتى انا دابا هو القمرون كنجيبو، نقدر نجيبو ب 100 درهم، نبيعو لك انا ب 70 درهم، ولكن راه غنزيد عليك الحوت الاخر، فهمتيني؟ غنبيع لك السرديل انا ب 1000 فرانك، ماشي مشكل، ولكن اني نخلي معاك انا 400 في السرديل، ولكن راه غندي معاك 600 في الحوت الاخر. دابا مثلا كروك هذيك السرديل كيجي جلبه، كيجلب لك الانسان اشهار، كنبيع لك السرديل ب 1000 فرانك، ولكن راه كنبيع لك هذه ب 100 درهم، كتلقاها في ثمن في بلاصة اخرى ب 60 درهم، كنربح معاك في الحوت الاخر. اما هذه سلعه 1000 فرانك ما فيها والو، الحوت الغليظ اللي فيه الثمن الاثمنه جد بزاف طالعه، كنقدر نصور معاك راه 600 400 في 800 في كيلو. اما السرديل نصور معاك 100 ريال، راه هنا فين كيبقى، هنا فين كتبقى النقطة ديال التجارة، الحرفة، التجارة كل قوال كله كيفهم في ال domaine ديالو في التجارة ديالو. انا كنهضر معاك بالواقع، انا في عمري 45 سنة ما خليت حتى marché في كازا خدمت فيه، جميع ابا عن جد في التجارة هذه. انا الانسان يدوي نعرف التجارة كيفاش غادية. اما باش تقول لي السرديل 1000 فرانك، راه انا دابا راه كنبيع ونشري، كيجي عندي client قمرون طايح لي ب 70 درهم، والله قاسم وحسب عليا الله لا كنت كنكذب واحد العواج. قمرون كنبيع فيه ب 70 درهم، كنبيعو ليا ب 1000 ريال، حكمت انا بالقمرون ب 1000 ريال، خاسر معاه 400 ريال، كندور ليه على الطابله، كيدي من القرب كيدي من الفرق، كنولي زيد عليه 400 هنا 400 هنا، وانا خلافت القمرون وخلفت السرديل. راه هنا فين كتبقى النقطة باش تقول لي حتى السرديل ب 1000 فرانك، انت راه ندير اشارة انا نسطيك هنايا، حتى فينا صاحبي. وبالنسبة كيف كتشوف بالنسبة مع الله، بالنسبة كيف كتشوف كيف قلتي انت دابا يقدر انه يدير سرديل طريق الحوت اخر باش يربح فيه، ولكن شنو غتقول على هذيك التخليطه اللي كيبيع ب5 دراهم اللي فيها كروفيت وراه يعني لايح شبيكه فيها كل شيء وداير لها تخليطه ب5 دراهم؟ كيفاش تخليطه ب5 دراهم؟ ما فهمتش توصل ليا. لايح شبيكه مخلط فيها الحوت، فيها السرديل، فيها كبيله، فيها الشوبه، فيها الكروفيت، فيها وداير لها 5 دراهم التخليطه. كيلو ديال الحوت 5 دراهم، السرديل ولا الشوبه مثلا كيلو 5 دراهم، كيلو فيه تخليطه. لقطة من ديال السرديل، راه هذيك هي لقطة من ديال السرديل، راه عند تصنت ليه الاخ واحد، راه هذيك هي كتسمى جلبه. شنو هي هذيك الشبكة ب5 دراهم؟ راه عنده الحوت الاخر، وقول لي دابا راه عنده حتى الباجو الميرناس. علاش كيقول لك هذه باجو dorade 120 درهم؟ علاش ما ديرش لها 1000 ريال؟ يا الله، علاش بلاتي ميرنا كتقول لي 60 درهم، علاش ما ديرش لها 600 ريال؟ علاش تبقى تدوي معنا السرديل ديما؟ انت ديما تبقى تدوي معنا السرديل. والسي عبدو كتفرج في من هذا المنبر، كنقول لك الله يسهل عليك، انا ما نحسدو حتى واحد، ولكن التجارة راه كاينين البيع والشراء بزاف، وكاينين الحريفيه كيفهموا، ولكن حنا ما كنبغيوش نفرشوا بنادم. الله يسهل على اي واحد صفي تشرب انت، الله يسهل عليك. راه كاين اللي ما كيصفيش وكيدير الفلوس، وكاين اللي كيصفي ومداير فلوس حال هاد حرام لا دام راه كيرجع مولاه. هو بالنسبة كيقول ان راه الحوت راه رخيص من بلاصتو، راه الشناقه اللي كيطلعوه. بلاتي متفق معاك في هذه الكلمة، الحوت الشناقه كيطلعوه. مثلا هو اللي كان كيشري الحوت من البارك ولا عنده كيشري الحوت رخيص، غادي نأيدوا عليها. الحوت الشناقه ما كيتباع 4 مرات 5، مازال الحوت جاي من الداخلة، الداخلة راه كيتباع 2 مرات، كيجي هنا راه كيتباع 3 مرات 6 مرات كيتباع. vrai متفق معاك في هذه اللقطة. هو كيقول لي كنمشي الساعة، هو اصلا كيمشي يشري الحوت من البارك والسردين، فهمتي؟ يعني السرديل هو راه يجيب 50 ما عندوش مشكل. يعني هو ملي كيمشي دابا للباركون باش انه يجيب السرديل، يعني يقدر هذاك الثمن اللي كيقول في السرديل انه رابح ديك 5 دراهم اللي كيقول. راه ما هو يبيع السرديل ب 5 دراهم كيلو، ولكن راه عنده الرباح في الحوت الاخر. دابا راه قلت السرديل كتسمى كتجلب به ال client. دابا السرديل كتلقى الانسان عاد صارت ليا السرديل، كتلقى دابا المواطن كيدي الحوت ب 40000 الكيلو، ولكن ضروري خصو يدي السرديل. هو الاول انت اصلا ما كتاكل السرديل، كدي تقدر دير الحوت كامل، ولكن ضروري من السرديل. كتلقى عباد الله كدير الحوت ب 2000 درهم الكيلو، ولكن ضروري من السرديل. السرديل هو الاول عا باش كيزيد الحوت الاخر، فهمتيني؟ راه هذا هو la logique ولا حيله مع الله. وهادشي اللي كاين تجارة معروفة، ماشي يلاه بنادم غيبدا في الحرفة، حنا رطبنا في الحرفة وكنقولوا اللي كاين ومولا ربي ولا اله الا الله ومبروك عواشركم. ومن هذا المنبر شنقول لكم، تحياتي لهاد الناس وتحياتي للتجار وصفيت ربح. وهاد المرة خويا بلا ما تقطلق علينا. وشنو تقول، اسمح لي الا قاطعتك، اشنو تقول على المقولة اللي كيقول ان عندي بعض الناس في كازا الا بغاو انهم يديروا معايا يد في يد نخدموا بهذه الطريقة باش خدام هوايا؟ ما فهمتش، عندي بعض الناس في كازا، هاد الناس في كازا راه وارين لك حتى في مراكش تقول لي حتى بعض الناس في كازا، انت راه من هذا كازا، راه هاد الناس اللي في كازا راه منهم من تعلمتي الحرفة. بعض الناس عندك راه هاد الناس هادو هما اللي فيقوك على الحرفة، الله يسهل عليك اخويا. بعض الناس في كازا عندك راه هاد الناس راه اول بلاصة جيتي لها تقديتي من الحوت تعلمتي فيها الحرفة، اصلا هو كنعقل عليه كنتي كدير جوج سنيطات، الله يسهل عليك نحسدك. راه هاد بلاصة كازا هي من فقتي، حيت كازا هي المنبع ديال التجارة ديال اي لعبه. كازا كاين هاد الهضرة ولا لا؟ حيت كازا هي اللي فيقتك كيفاش تخدم، حيت القوالب اللي كاينين، حيت كل واحد وشاطر في مهنته. دابا هاد كتكون موهبة سبحان الله العظيم، التجارة، البيع والشراء، الهندسة، الصناعة، كل كيكون كل واحد راه يكون فيه واحد شوية l'expérience زيد، فهمتيني؟ ما باش تقول الناس كيزا كازا، وراه حتى كازا من هنا من ديتي باش تقول نتلاقى عندنا هاك وتبيع لهم المير نفس السمية. دابا ديك الايامات كنت كتبيع قمرهم بالسميه، كنا كنبيعو حنا بالسميه، كان رخيص. قول لهم اليوم يبيع لهم قمرون بالسميه، ها هو القمرون ديال 1000 درهم، ها هو كنبيع فيه انا ب 1000 ريال، وكنكون نقشر في عباد الله في حوش خبز 70 درهم. ولا اله الا الله محمد رسول الله. وكنقول الناس الناس راه باقا ناعسه وراكده على ودنا، وسمحوا لينا من هذا المنبر، راه لا حيله مع الله. ماشي بنادم يشوف الحاجة البسيطة ويقول لي بنادم كاع اللي كيتفرج يكتب كومونتيرات، دور لنا الحوت الاخر بشحال، حنا ما بغيناش السرديل، دور لنا الحوت الاخر بشحال، ميرناش ثمن زوين، دير لها السمية. علاش كتبيع لنا ديما، علاش انت ديما كتبازي لينا على السرديل بصفة عامة؟ او انت ديما من نهار حليتي هاد الفيسبوك هاد التيك توك هاد اللعيبة كتبازي لنا على السرديل، انت كتبيع على السرديل، اضطر كتجيب 20 مليون ديال الحوت الاخر، السرديل راه 100000 جاي، وتبازي لنا على الحوت الاخر. ماشي انت تبازي لنا يوميا نظرتي هذيك الصفحة السرديل، عندك السرديل بازي لنا على الحوت الاخر الشريف، عطي الناس ياكلوا، قول لهم باش جوج السمية، قول لهم ميرنا السمية، قول لهم ميرنا 100 ريال، حتى لا اله الا الله ولا اله. وسمحوا لنا اللي قلت شي كلمة ماشي تاليه، انا هضرت بعفويه بالنسبة من القلب ديالي، ما كاينش ما كنافق ما والو، حسب عليا الله. بالنسبة كاين شي ناس كيف كتعرف كيقول لك راه باغي غير ال buzz، داكشي علاش داير دوك شوف داكشي ديال ال buzz، داكشي دبر راسو حياته، انا ما كندخلش في داكشي، انا كندوي من نطاق التجارة الحرفة. يدير ال buzz الله يسهل عليه، انا كندوي على الحرفة. انا ضربتني النفس على الاثمنه اللي كيقول، حيت الشيء كنديروه حتى حنا الله يسمع لينا. اما ال buzz داكشي كيتغصو ما سوقيش فيه، الله يسهل عليه بغى يدير ال buzz. انا سولتوني قلت لكم كيفاش القالب ديال هادي بهادي التجارة. دابا هادي كنقدر نشد بها بنادم، هاد السرديله نبيعها ليها ب 100 ريال، بنادم معود عنده الرخاء اصافي كيطيح انا كيقول هذا عنده الرخاء ناخذ هاد الحوت كامل، صافي كياخذ السرديله ب 100، كياخذ السرديله الكبيرة ب 4000، السرديله المتوسطة ب 6000 ولا 60000 بالضحك. انت كنتي غتمشي تاخذ من بلاصة اخرى ب 16000 ولا تزيد عليك 30000. كندوي معاك بالمعقول، انا راه حريفي ماشي يلاه غنبدا في التجارة. سولنا بعض الحريفيه كيقول لنا ودي ملي عنده هاد الاثمنه هادو ما كرهناش حنا نمشيو نتقداو من عنده هو السلعة. ياك ما تقول انت في هاد الهضرة؟ ياك ما كذبتش، ياك ما كذبتش. واش ما قالوش لك الحريفيه واش اثمنه عندك حتى في الحوت كامل ولا في السرديل؟ هو راه كيدوي على السرديل، من نهار عرفت هو كيقول لي ما السرديل 100 ريال 1000 فرانك، وتبوزي لنا الحوت كون طاسي لنا الحوت كامل. صافي يا صاحبي، راه كلشي فاق. راه دري صغير دابا كتعطيه درهم كيوكل ما باغياش. انت راه بنادم باقي ناعس. حتى هو نشريو من عنده ذاك الحوت يجيبو لنا، ولكن ما يدويش لنا على السردين، يدوي لنا على الاسماك الاخرى، الحوت الحر، الحوت اللي داير الثمن. علاش هذاك كيخبي؟ كيورينا اللعيبة. الله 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 على باش هو كي راك كاش. شوفوا شوفوا شوفوا، وقول لنا تي 600 الكيلو تبقى تمازل لنا هذا السردين. يقول لنا تي 600. لا تقول لنا ايه، بلاش بلاش ندير اللقطة. قدرنا ايه السردين افرانك السردين، وتريح بنادم يتكمش. راه كتبيعو بالفرانك وتفرقع بنادم بهادي 80 درهم. انت راه حيله مع الله. انا خويا ما تسوقيش فيه، الله يسهل عليه، سمعتيني؟ وتيطاكس اخويا سعيد، لا ما يطاكساش، راه القارب تعرف فين يبيع لك السردين بالفرانك ويشنقك بالسميانه الجلبه بحال كيقول لك بيسيرين، فهمتيني؟ ومن هذا المنبر كنقول للانسان ال client بتوع الجمهور كريم، سمحوا لنا راه قلت كلمة ليه، وتحياتي. وبنادم ما يبقاش، بنادم يفيق شوية. السردين راه كيفيق عود كبير، وهاو معنا الشعب راه 2025 ملكنا واحد، الله يشافي لينا. امين. تحياتي الخوت، ومن هذا المنبر كنشكر الاخوان والسلام عليكم. ما يبقاش بنادم يكذب على الله، راه كتكذب على راسك، راه لا حيله مع الله. يوم لا ينفعك لا مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سليم. اتقى الله يا عبد الله، قول ليه.